السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، يا رب كلكم تكونوا طيبين وبخير وبصحة وبسعادة، ويا رب كل كده اللي نفسه في أمنية ربنا إن شاء الله يحققها له. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عام دراسي جديد، ويا رب يكون سعيد على الكل. إن شاء الله النهاردة هنفسر مع بعض تفسير السلسلة للحامل. قبل ما نفسر انا بعتذر جدا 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 لكل الناس اللي انا ما قدرتش ان انا افسر لهم الرؤيه، وان شاء الله هفسرها لهم، وحقكم عليا لو انا اتاخرت عليكم. وان شاء الله اي حد ساب كومنت بحلم معين ان شاء الله هفسره لكم باذن الله. نبدا مع بعض الفيديو الجديد بتاعنا، وهو تفسير السلسله للحامل. السلسله للحامل ليها مدلولات كتيره. احنا هنهتم بس بجزئية معينة اللي هي خاصة بالحامل. الحامل لو شافت ان حد اهدالها سلسلة ذهب، هنا الرؤية جميلة جدا جدا جدا، وبتدل على ان ربنا سبحانه وتعالى هيرزقها بمولود ذكر قريب، وهيكون بصحة كويسة جدا جدا. طب لو السلسلة دي فضة، ربنا سبحانه وتعالى هيكرمها بمولود بنت وجميلة جدا، وهتكون بصحة كويسة. والحامل شافت ان هي حد ادالها سلسلة، بس السلسلة دي مش معلومة، يعني بالنسبة لها مش باينة الرؤية لا ذهب ولا فضة. هنا الرؤية بتدل على ان ربنا سبحانه وتعالى هيكرمها بولادة سهلة، وان هي هتتمتع بصحة كويسة جدا جدا، وربنا سبحانه وتعالى هيكرمها في جنينها ان هو هينزل مفيهوش اي مشكلة. لو الحامل شافت ان السلسلة دي اتقطعت، مبدئيا السلسلة دي يعني اكتر مدلول ليها الولد، لان الولد سلسال بيمد لاخر، يعني بلا حدود، لان الطفل دايما بيتسمى على اسم الوالد، فالسلسلة جاية من السلسال. فلو شافت ان الام السلسلة اتقطعت، ده مفيش اي مشكلة، لا ده ربنا سبحانه وتعالى هيكرمها بمولود بنت، لان البنت للأسف يعني لما هي بتولد ما بيتكتبش باسمها، فبيتقطع السلسال بالنسبة للأب والأم مع البنت، لأن أي طفل هي بتجيبه خلاص بيتسمى على اسم الأب. فانقطاع السلسلة مفيش أي مشكلة فيه ولا في أي حاجة وحشة، بالعكس الرؤية محمودة، بس ربنا هيكرمها بمولود بنت إن شاء الله، وهتكون معافى وما فيهاش أي مرض. طب لو هي شافت ان هي لابسه سلسله طويله، بس الطول بتاع السلسله يعني طول بشكل ملحوظ ملفت للنظر، وكمان شكله جميل، هنا الرؤيه جميله وبتدل على سعه الرزق، وان الرزق هيكون كبير جدا ووفير، وكمان ان ربنا سبحانه وتعالى هينعم على المولود بالعمر الطويل ان شاء الله. طب لو شافت الحامل سلاسل كتيرة، بس السلاسل دي مكسورة ومش ذهب ولا هي فضة، لا هنا الرؤية مش حلوة، لان هنا بتدل على الخصومات ما بينها وبين الاهل، لان احنا قلنا السلسلة بترمز لامتداد سلسال الدم. فلما تتقطع وتكون مثلا السلاسل دي غير معلومة سواء فضة او ذهب، هنا الرؤية بتدل على الخصومة بين الاهل. السلاسل يعني جمع سلسلة، مش سلسلة واحدة، سلسلة واحدة لا دي ليها مدلول، اما السلاسل هنا بتدل على الخصومة. انتهى الفيديو بتاع النهاردة، اتمنى يا رب الكل يستفيد منه، والى اللقاء في فيديوهات تانية جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.